غنديرو لك واحد اللعبة، عندنا 5 ديال الكيسان. دابا غتحط صبعك على هذا الكاس هذا، غنقول لك تحرك غتحرك، يعني الا تحركتي غتولي هنايا. فاش نقول لك عاوتاني تحرك تقدر تحرك هكا ولا تحرك هكا، يعني الحد ديال هنايا هو هذا الكاس والحد ديال هنا هو هذا الكاس. مثلا وصلتي لهنايا ما عندكش الحق تنقز من هنا لهنا، مفهومه؟ دابا حط صبعك على هنايا، دابا تحرك، يعني صبعك كاين هنايا، تحرك كيف ما قلت لك، عندك الحق تمشي هكا ولا هكا. مزيان، تحركتي، تحرك تحرك تحرك. دابا غنحاول نحيد الكيسان اللي ماشي فوق منهم صبعك. صبعك ما كاينش هنا وما كاينش هنا، يعني انطلاقا من اخر كاس انت فيه غتحرك عاوتاني، تحرك صبعك ما كاينش هنا، تحرك، يعني فكر شوية، صبعك ما كاينش هنا، صبعك ما كاينش هنا، صبعك كاين هنايا، وهذه هي العين باش حاضيك.